السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تعد قصة جيم وودفورد واحدة من أكثر قصص تجارب الاقتراب من الموت شهرة وتفصيلا، وهي قصة طيار تجاري سابق لم يكن مهتما بالجانب الروحي حتى مر بحدث غير حياته بالكامل في سنة 2014. إليكم تفاصيل القصة كما رواها في لقاءاته وكتابه. قبل أن ينظر إليه كرجل عاد من الموت، كان جيم وودفورد تجسيدا للعقلانية والصلابة. لم يكن رجلا حالما أو مهتما بالغيبيات والروحانيات، بل كان كابتن طيار محترف قضى عقودا من عمره في القيادة، يحلق بالطائرات التجارية الضخمة. بالنسبة لطيار مثل جيم، العالم يختصر في معادلات السرعة، الارتفاع، كمية الوقود، ما لا تراه العين أو ترصده أجهزة الرادار، فهو ببساطة بالنسبة له غير موجود. وكان جيم يعيش حياة الترف والنجاح في كندا، لديه منزل فخم، طائرة خاصة، وسيرة مهنية يحسده عليها الكثيرون. لكن وكأن القدر أراد اختبار هذه الصلابة، انقلبت حياته رأسا على عقب عندما داهمه مرض متلازمة الألم الناحي المركب. تحول ذلك الطيار الوافق الذي جاب سماء العالم إلى سجين في جسده. أصبح الألم رفيقه الدائم، نارا تسري في عروقه لا تطفئها أقوى الأدوية. فاعتزل الطيران وانزوى بعيدا عن صخب الحياة التي كان يعشقها، وأصبح يعتمد على ترسانة من المسكنات القوية ليتحمل مجرد العيش ليوم آخر. وفي ذلك الصباح المشؤوم من عام 2014 لم يكن جيم يخطط لرحلة أخيرة، بل كان يحاول فقط الهروب من عذابه الجسدي. جلس في سيارته، تلك الآلة التي طالما أحب قيادتها، وتناول جرعة زائدة من أدويته لتبدأ الطائرة هذه المرة رحلة من نوع آخر، رحلة لم تكن مسجلة في أي من خرائط الطيران التي عرفها طوال حياته. ومن هنا بدأت أنفاسه تتلاشى لينفتح أمامه النفق المظلم الذي لم يتوقع أبدا أن يراه. يصف جيم تجربته بأنها لم تكن مجرد حلم، بل كانت أكثر واقعية من الواقع نفسه، وقسمها إلى مراحل. المرحلة الأولى وهي النفق والظلام. فقد شعر جيم في البداية وكأنه يخرج من جسده، ثم وجد نفسه في نفق مظلم جدا. ويصف هذا المكان بأنه كان مليئا بالخوف والشعور بالوحدة، حيث رأى في الأفق ما يشبه الهاوية أو الفراغ الموحش. ويقول أن كل شيء بدأ ببرودة مفاجئة، بانفصال غريب، حيث وجد نفسه يرتفع فوق جسده الساكن، يراقب المشهد بذهول قبل أن يسحب بقوة هائلة نحو ذلك النفق من الظلام الحالك. لم يكن مجرد غياب للضوء، بل كان ظلاما ثقيلا تشعر به على جلدك. في نهاية هذا النفق لم يجد الجنة مباشرة، بل وجد نفسه على حافة هاوية يصفها بأرض اللامكان. هناك لمح كائنا غامضا، كتلة من الظلمة والشر تقترب منه. حينها شعر برعب شديد لم يذقه طوال حياته، وطوال عمله كطيار واجه الموت مرارا. ولكن في تلك اللحظة ومن سحيق روحه أطلق صرخة هزت كيانه: يا رب ساعدني! لم يكد ينتهي نداؤه حتى انشق الظلام عن بصيص نور اتسع ليصبح شلالا من الضياء. ويصف جيم تلك اللحظة بأنها لم تكن مجرد رؤية، بل كانت انغماسا في الحب.
وجد نفسه فجأة في عالم لا تشبه ألوانه أي شيء على لوحات الرسامين. أعشاب خضراء كأنها زمرد مشع، وزهور تفوح منها موسيقى لا مجرد عطر. كان كل شيء هناك ينبض بالحياة، حتى الهواء كان يبدو وكأنه يغني. لم يعد هناك ألم، لم يعد هناك ثقل للجسد، بل سلام مطلق يغسل كل ذرات روحه. ويقول جيم أنه بينما كان غارقا في هذا الملكوت أحس بيد خفية ونداء داخلي يخبره: لم يحن وقتك بعد، اذهب وأخبرهم. في تلك الأثناء وفي عالمنا المادي كان قد مضى على موته سريريا 11 ساعة. كان الأطباء قد استسلموا تماما وبدأوا في تحضير الأوراق الرسمية لإعلان الوفاة. وفجأة وبينما كان جسده باردا كالحجر انتفض جيم، فتح عيناه وعاد النبض ليدق في عروقه بقوة صدمت كل من كان معه في الغرفة. وبعد هذه التجربة لم يعد جيم الطيار التقليدي إلى ما كان عليه، عاد وهو يحمل سرا في عينيه وشفاء عجيبا في جسده. فذلك الألم المزمن الذي كان يتطلب جرعات قاتلة من الدواء اختفى تماما وكأنه لم يكن موجودا يوما ما. يقول جيم: اليوم لقد ذهبت كطيار لا يؤمن إلا بما تراه عيناه في قمرة القيادة، وعدت كإنسان يعرف يقينا أن الموت ليس نهاية الرحلة، بل هو مجرد باب يفتح على عالم أجمل مما نتخيل. ولقد تحولت قصة جيم من مجرد حادثة طبية إلى منارة لكل من يبحث عن إجابة للسؤال الأزلي: ماذا ينتظرنا هناك؟ وهكذا طوى جيم وودفورد صفحة الطيار الذي لا يعترف إلا بالرادارات والخرائط ليفتح فصلا جديدا في حياته، بطله إنسان يرى ما لا يراه الآخرون. لم تكن عودته مجرد انتصار طبي لجسد صمد 11 ساعة أمام الموت، بل كانت ولادة جديدة لروح تخلصت من أثقال المادة وأوجاع الجسد، لتعيش ما تبقى من أيامها في سكينة من ذاق طعم السلام المطلق. وتظل قصة جيم وودفورد تذكرة أنيقة بأن خلف ستار الواقع الذي نعيشه ثمة عوالم لا ندركها، وأن الصرخة التي نطلقها في لحظة ضعف قد تكون هي الجسر الذي يعبر بنا من عتمة اليأس إلى شاطئ النور. لقد عاد جيم ليروي لنا أن الموت ليس عدوا نخشاه، بل هو مجرد رحلة أخرى، وأن الحياة الحقيقية قد تبدأ في اللحظة التي يظن فيها الجميع أنها قد انتهت. رحل الألم وبقي الأمل، لتبقى قصة هذا الطيار شاهدا حيا على أن الضفة الأخرى ليست مكانا للنسيان، بل هي موطن للحب والسلام والنور الذي لا ينطفئ. وقد وثق جيم وودفورد رحلته في كتاب بعنوان Heaven Can I Ask You a Question، حيث يشرح فيه بالتفصيل كل ما رآه هناك وما تعلمه في تلك الدقائق التي بدت له وكأنها دهر كامل. وتصنف قصة جيم وودفورد اليوم كواحدة من الحالات الطبية والروحية المحيرة التي تفتح آفاقا للنقاش حول الوعي البشري وماهية الموت. وصلنا إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم وقصتنا لهذا اليوم. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.